قصيدة على شكل ومضات لوفاء بعض الأصدقاء. عند صاحب من كثر ما عزه سميته أخوي، وكانت حكاياته كلش دافية. مرة راح وراحت الراحة ورا، الصاحب الزين يتسمى العافية. مرة راح وراحت الراحة ورا، الصاحب الزين يتسمى العافية. اللي يكشخ بلبسه وعلي ما عنده ذوق، وكون من يطلع كشخته بصاحبه، ومن تصاحب كون صاحب مو خفيف، كشخة الرجال غير بشاربه. ومن تصاحب كون صاحب مو خفيف، كشخة الرجال غير بشاربه. اختار لك صاحب شرط كون النظيف، تبين البركة إذا مو راقده. طيحة الصاحب مثل طيحة مضيف، ابن السلف والشيوخ كلها القاعدة. سوالف الغربيل بس ينهز يطيح الزين، لكن بيد تظل خالته. انا احب سوالف التنور حيل، حاضن الخبزة رغم مو مالته. انا احب سوالف التنور حيل، حاضن الخبزة رغم مو مالته. كون تشتهيه العين تذبل بس عليه، وزحمه شوف الورد من جل قايدة. كون تشتهيه العين تذبل بس عليه، وزحمه شوف الورد من جل قايدة. وكون فلاح الدمع يحصد عيون، وعيب يحصد عين اذا ما فاقده. كافي من الطعم ظهر صبح ناي، وحس جسم انهشم عظمه. صبح ناي اجى على الموعد القتلة الصبح ناي، ولو ادري هالمصباح ما صبحيته. خنجر بنص حشاي نايم لقيته. ونشدوني وقالوا لي ربعك حوق، قلت لهم ببيش شو ظهر صاير ناي، كاذولا ربعش. وبسلامتكم.